المركز الأوروبي لطب الأسنان. نظم المركز الأوروبي لطب الأسنان بالتعاون مع شركة فيلادلفيا للصناعات الدوائية ورشة جمعت بين أطباء الأسنان واستشاريين الأنف والأذن والحنجرة واستشاريين الأمراض الصدرية واستشاريين طب الأطفال للتباحث حول أفضل السبل للتعامل مع اضطرابات التنفس أثناء النوم وانقطاع التنفس الانسدادي. وعبر الدكتور مهند الكسواني عن فخره واعتزازه بعقد هذه الورشة والتي تعقد للمرة الثانية على التوالي على مستوى الأردن. وقد شكر الدكتور مهند الكسواني كل من ساهم في إنجاح الورشة العلمية الحوارية، وخاصة السيد ربيع سمور مدير السوق الأردني لشركة فيلادلفيا للصناعات الدوائية، والمحاضر الدولي الأسترالي دكتور ديفيد ماكنتوش استشاري أمراض وجراحة الأنف والأذن والحنجرة. المركز الأوروبي لطب الأسنان من المراكز العالمية على مستوى الشرق الأوسط بعلاج الاضطرابات العضلية والوظيفية للوجه والفم واضطرابات التنفس أثناء النوم للبالغين والأطفال باستخدام الليزر والأجهزة الفموية المعتمدة من أكبر الهيئات التعليمية في أوروبا والولايات المتحدة الأمريكية.